ألو، إزيك يا فندم؟ أنا ميار من حملة المرشح. أهلا بيك يا ميار. بكلمك عشان تنتخب المرشح. أيوة، مش انتوا اللي كل شوية تبعتولي رسايل على تليفوني؟ وجبتوا منين رقم يا ست ميار؟ لينا طرقنا الخاصة بقى يا فندم. استني يا ميار، انت عارفة ان اللي بتعمليه ده جريمة بيعاقب عليها القانون طبقا للمادة 25 من قانون 175 لسنة 2018 والخاصة بحماية حرية الحياة الشخصية للمواطنين، وده يعتبر انتهاك الخصوصية عن طريق استخدام بيانات الأشخاص للترويج لخدمات بدون موافقتهم يا لهوي، إزاي؟ محدش قال لي كل ده. وتهيب حملة الدكتور محمد علي عبد الحميد جميع المرشحين من الوقوع في مثل هذه الأخطاء، والتي قد تسبب ضرر كبير لكم، وتخص بالتذكير للسادة المرشحين نواب 2015 لأنهم كانوا جزءا من المشرعين للقانون. خلي بالك يا ميار، تصرفاتك بداية الانهيار.